ايه هو الطلاق للهجر وامتى الزوجة تقدر ترفع دعوى طلاق للهجر؟ الهجر يعني إقامة الزوج خارج منزل الزوجية بشكل كلي، وعلشان يتحقق الطلاق للهجر فلازم يتطبق بعض الشروط. ترك الزوجة أكتر من 6 شهور، وطبعا من غير ما ينفق عليها، لأن كده وقع ضرر مادي على الزوجة، وده لازم تثبته الزوجة، وده بيتم عن طريق شهادة الشهود. ولو الزوجة حصلت على طلاق للهجر، وده طلاق بائن بينونة صغرى، إلا لو كان متمم ل3 طلقات، هتاخد كل مستحقاتها: نفقة عدة ونفقة متعة مؤخر صداق. بس في حاجة مهمة، لازم الزوج يكون مقيم داخل الدولة، لأن الزوج لو مسافر خارج البلد كده الطلاق للهجر باطل، والمحكمة هترفض الدعوة، لأن ده هيكون طلاق للغيبة ومش طلاق للهجر، لأن في فرق بين الطلاق للهجر وطلاق للغيبة، فهم مش واحد زي ما كل الناس متخيلة. فلازم تتوفر الشروط عشان المحكمة تحكم بطلاق للهجر، وده القانون. وفي النهاية لازم نكون عارفين الفرق بين الطلاق للهجر والطلاق للغيبة. في الفيديو ده شرحنا عن الطلاق للهجر، في الفيديو الجاي هنتكلم عن الطلاق للغيبة وهنوضح شروطه بالكامل.